فاني رسالتي الى رئيس الوزراء، يا ابن الشياع، القبلك ترى قالوا لنا اشكال، قالوا الوطن من بيعه ونباع. يا ابن الشياع، القبلك ترى قالوا لنا اشكال، قالوا الوطن من بيعه ونباع. الوطن من ضيعه قالوا نحتفظ بيه، اشو هم اللي انحفظوا والوطن ضاع. يا ابن الشياع، القبلك ترى قالوا لنا اشكال، قالوا الوطن من بيعه ونباع. الوطن من ضيعه قالوا نحتفظ بيه، اشو هم اللي انحفظوا والوطن ضاع. قرصة خبز قالوا رايح نصير، قالوا قرصة صاروا قرصة للجاع. يا ابن شياع، قرصة خبز قالوا رايح نصير، قالوا قرصة صاروا قرصة للجاع. يا ابن شياع، القبلك ترى طلعونا الروح ولطشوا على الكرسي ولزموا القاع. نريد وياك كون بلاية دفيع، ومن تخلص فترتك تطلع بساع. نريد وياك كون بلا، يا ابن شياع، القبلك ترى طلعونا الروح ولزقوا على الكرسي ولزموا القاع. نريد وياك كون بلاية دفيع، ومن تخلص فترتك تطلع بساع. عوف القاط والبس ثوب قبطان، وفك الكرسي ذبه وضب الذراع، وشد الربطه مو مال العنق هاي، لا اقصد الربطه مال الاشراع. المهم يا ابن شياع، عوف القاط والبس ثوب قبطان، وفك الكرسي ذبه وضب الذراع، وشد الربطه مو مال العنق هاي، لا اقصد الربطه مال الاشراع. المهم الله يوفقك ان كنت خير، وراح نمد ايدينا لله كل ساعة. لو الله يحفظك رايح نقول، لو الله يخفضك يا ابن الاشياع، واختار وحده. نسأل الله سبحانه وتعالى حقيقة حتى لا نكون احنا سلبيين، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطاه، أن يسدد خطاه لأجل بلدنا، وإن شاء الله يكون هو الحلقة المنقذة في هذه العملية السياسية.